مساء السعادة عليكم. كالعادة عودناكم سفراتنا كلها ويا شيف عاصم. هنا بدأ الشيف يقطع باللحم وبدينا نحمس بالشحم. شيفنا كمل تقطيع اللحم وبدأ يغسل بالأدوات. هنا سوينا فد حركة وأحمد شمر علينا ليمونة. شيفنا بدأ يحمس باللحم والبداية مرعبة كلش. وكالعادة لازم أصور كل شي بالتفصيل. بدأ يظهر الجمال الحقيقي للوجبة مالتنا، وهذا شيفنا الرهيب. بدأ يتطور الوضع كلش ولاحظوا الأجواء. شيفنا هنا بلش يبدي يسوي بالصلصة اللي هي تتكون من الطماطة والبصل. يا أخي رهيب رهيب شيفنا. هنا هاي الطماطة حمس حتى يسوي الصلصة. هنا خلى الثوم وبعدها خلى الخل. هنا رجعنا البصل ما نحتاج بعد. هنا شيفنا خلانا spicy حتى ينطينا طعم wow. عمره خسارة اللي ما عنده شيف وياه بالسفرة. الشباب خو جعتوا، انا اعتذر كلش على هاي المناظر. هنا بدا الشيف يخلي اللمسات الاخيرة للطبق مالتنا. شباب بس لاحظوا لي المنظر، يعني المنظر كلش مؤذي. يعني اصحاب القلوب الضعيفة انصحهم يخرجون من ال story. قلت لكم يعني جريمة تطلع سفرة ما وياك شيف. بس لاحظ عزيزي المشاهد، هنا أنا جو الماي wow. بالعافية علينا وصحة وهنا ومطرح ما يسري يمر إن شاء الله. وأي شخص يريد ينضم لل team مالتنا يدفع $100 وحياه الله. في أمان الله.